السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ كيما راكم تشوفوا وصفتنا اليوم بزاف هايلة، بقلاوه بدون آلة توريق، يعني غير بالايادي برك راح تخرج لك ما شاء الله، تخرج لك مورقه بهذاك الحشو. راني راح نعطيكم جميع الاسرار تاع الحشو باش يقعد لكم مده طويلة، وانا خدمتها بالكاوكاو وتبان باللوز يا البنات ما شاء الله، راهي قدامكم مورقه. نتمنى من قلبي وصفتي اللي نهار اليوم تعجبكم. خلوا لي هذاك ال j'aime والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس هكا باش يوصلكم كامل جديد. قسمتها قدامكم راهي طيبة حتى القلب يا البنات. قولوا بسم الله على بركة الله. كما تشوفوا عندنا 4 كيلات تاع الفرينة، نحطوا 4 كيلات تاع الفرينة، ولكن البنات يعني حبذا كون نغربلوها غير هكا باش يخرج لها كامل الهواء ولا كاش ما فيها راهو رايح يتنحى لها كامل، وتجيك يعني بقلاوه ولا اروع. كما كنتوا تشوفوا راني غربلتها قدامكم يعني، وخليت لكم الفيديو شوية طويل لانه درتها بالنسبة للمبتدئات، درتها لكم ليكم هذه البقلاوه باش اللي حبت تجربها تلقى كامل جميع الاسرار هنايا يا البنات. كما قلت لكم عندنا 4 كيلات تاع الفرينة، عندنا كيله ناقصه شوية تاع السمن، وعندنا طبعا الملح، وعندنا la vanille. هذا واش فيها يا البنات، ونجمعوها بالماء والمزهر يعني ما شاء الله. وكما تعرفوا البقلاوه كاش اللي ما يحبهاش البنات، اليوم بسطتها لكم جبتها لكم بطريقة هايلة وسهلة بالبزاف، وتجيكم ورقة وبنينه بنينه حتى ما كاش. هنا البنات هذاك الاناء ما كفانيش، هنا يعني عاودت بدلت فيه هديه، درت لهنا القرصه تاع الملح ودرت la vanille تاعني. نخلطوا النواشف مبدئيا بيد ما كنت سخنت السمن البنات، يعني انا استعملت المدينة هذاك اللي موافق نخدم به. كما راكم تشوفوا درت كيله ناقصه شوية بك، الكيله اللي بديتو بها هي اللي تكملوا بها. سمن يا البنات تكونوا سخنتوه خليتوه يبرد، يعني لازم تخلوه يبرد شوية هكا. دوك نقول لكم علاش نخلوه يبرد. هنا نجربوا كيفاش نبسوا الفرينة تاعنا غير بالعقل برك. راح تقولوا لي النوعية تاع الفرينة، انا استعملت اللي جات يعني ماشي لازم سيم ولا، يعني استعملت هذه الفرينة ديال 5000 برك، شريتها خدمت بها ولكن جاتني ما شاء الله. يعني ما تقيدوش باي نوع تاع فرينه، اللي جات تقدروا تخدموا بها. كما راكم تشوفوا لهنا نجربوا كيفاش نحكوا كامل هذاك السميد تاعنا، عفوا البنات الفرينة مع السمن تاعنا، نخلطوهم كامل مليح حتى نشوفوا باللي كامل دخلوا داخل بعضاهم. كيما راكم تشوفوا لهنا عندنا كيله نصف كيله تاع المزهر، نكملوها بالماء. دوك نوري لكم هنا البنات كيما راكم تشوفوا لهنايا. والبنات يا البنات لازم هنا تعمدت نخليها يا البنات لانه جاني عليكم حبيباتي كما راكم تشوفوا. المهم كما قلت لكم ندفيو مليح مليح هذا كي خشتوني، عاود درتو في الكسرونه هكذا، عاود دفيتو. وعلاش ندفيوه؟ parce que لو كان نديروش بارد راح يديرنا هذوك الحبات تاع السمن، ومن بعد كي نبداو نخدموا فيها بالحله راح تجينا يعني راح تغلبنا وتقلقنا كامل، ما نقدروش نخدموا خدمة شابه. كما قلت لكم السمن ديروه بارد، ولكن هذاك المزهر مع الماء نعاودو ندفيوه يعني مليح، ونبداو نديرو غير بشوية برك هكا حتى تنطم معانا. يعني كيما راكم تشوفوا هذيك الكيله كانت كفاتني، ولكن نتوما على حساب الفرينة يعني كل نوعية وكيفاه، نتوما ما تتقيدوش كي نقول لكم انا يعني كيله ناقصه شوية صافي، كيله تقدر تكون يعني كتر تقدر تكون اقل على حساب الفرينة تاعكم. المهم نديروها في كيس بلاستيكي، نخلوها تريح شوية بين ما نوجدوا الحشو تاعنا اللي هو 3 كيلات كاوكاو كيما راكم تشوفوا، وكيله تاع السكر ناقصه شوية. دوك نوري لكم هنا هذا الحشو يا البنات، يعني صدقوني عفوا راهي رايح يقعد لك طويل مده طويلة وكانه رز. البنات انا الكاوكاو درت يعني شوية، درت حوالي يعني ما لحقتش كيلو، واحد 600 هكاك، درت نصف بالقشور ونصف الاخر درتو بلا قشور، يعني حمصتو شوية برك ورحيتو هكا يعطيك واحد البنه. راح نخلطو يعني بالمزهر غير بالعقل برك كيما الطعام، يعني كيما نكونوا نشمخو في الطعام يعني غير بالعقل برك، يعني باش ما يتعجناش وكامل. نبداو نديرو يعني في الماء بالنسبة للطعام. ولا هنا تاني الحشو هذا تاني كيما راكم تشوفوا يعني غير بالعقل برك، ما تعجنوش غير بالاصابع برك. وكي نشوفوا يعني خاصنا نزيدو غير شوية برك. للامانة هذه العجينة خدمتها في الليل، غطيتهم يعني كامل وخليتهم يريحوا حتى للصباح نط يعني معاها. كيما راكم تشوفوا العجينة كانت ريحت. نتوما تحبوا عندكم الوقت يعني تحبي تخدمي العجينة خليها تريح حوالي ساعة ولا نصف ساعة وتقدري تخدميها. هذا ما كان حنا باش نقصوا على الخدمة على روحنا برك، ولا نحبوا نخدموا في الليل والصباح نبداو غير معاها. نقسموها البنات، انا مع الاول درتها على 5 5، ومن بعد بديت نقص من الوحدة لوحده ودرتهم كامل قد بعضهم حتى لحقتها يعني 6 من تحت و6 من الفوق. تقدري ديري يعني حتى 7، لكن الاختيار. انا مع الاول كنت حندير 5 ومن بعد جاوني شوية كبار نقصت لهم حتى لحقتهم، درت 6 من تحت و6 من الفوق، يعني جات مورقه، جات ما شاء الله وجات قوة في البناية البنات. جربوها البنات، تستحق التجربة. يعني تقدروا تشرو غير شوية تاع الكاوكاو، تقدري ديريها وتحضريها ما شاء الله. وجاينا العيد ان شاء الله، ولا المناسبات، ولا لدارك لوليداتك، تقدري ديريها ولا اروع. وبزاف طلبوها مني، يعني وصفه هذه بدون آلة التوريق. انا للامانة البنات ما عنديش آلة توريق، يعني موافقة نجيب تاع امي ربي يحفظها، ولكن اليوم تعمدت يعني نخدمها لكم هكذا باش تشوفوا كامل كيفاش تجي. درنا الطبقة الاولى، ولكن نستعينوا لهنا بالمايزينا، يعني نجربوا كيفاش نديروا طبقه تاع المايزينا، يعني كما كنتوا تشوفوا يعني في طاولة العمل، ونزيدوا نديروهم كامل قد بعضهم. نصفيو المايزينا تاعنا ونحطوا وحده فوق وحده حتى نلحقوا 6 ولا 5، يعني على حسب واش جاتك العجينة تاعك. المهم كثروا المايزينا برك، هذا ما كان، ونحطوهم فوق بعضهم. نجربوا كيفاش، بما انه السنيوه تاعي يعني مربعه ولا مستطيله، نديروهم كامل مستطيل هكا باش كي نبداو نعجنوا فيهم يعني الطبقة، يعني مع الاخر نديرو فوق بعضهم يجونا يعني ساهلين وما يهربوناش على بعضهم كما راكي تشوفي لهنايا. واذا شتي بلي جاتك كي تبداي ديري في هذه العملية، يعني تجيك وحده تحت وحده صغيرة، تقدري تجبدي هذيك الصغيرة كما انا دوك نحيت هذيك الفوقانيه، عاود درت لها بالحلال، لحقتها يعني قدهم شوية برك وبديت نحلل. المهم راهي سهلة بالبزاف وتقدري تخدميها في وقفه، يعني قلت لكم انا خدمتها حوالي نصف ساعة كنت كملت. قصت السنيوه تاعي البنات، هذه الكمية تقدر دير لكم سنيوه شوية كبيرة على هذه سنيوه 30 على 24، نتوما تقدروا ديروا يعني هذيك تاع 40 ولا 40 على 35، ثاني راهي رايحة تكفيك العجينة كما راكم تشوفوا لهنايا. يعني جات مورقه ما شاء الله، والوريقات هذوك راهم يتنحاو على بعض. ذوبت السمن تاعي هكا ودهنت السنيوه تاعي مليح مليح يا البنات، ومن بعد نديروا الطبقة الاولى، وكل طبقه فوق طبقه نديروا السمن هكا كمية مليحة يا البنات باش تجيكم مورقه وتجيكم طيبة وتقعد لكم مده طويلة. يعني كنصيحه، يعني ديرها السمن، كاين بقلاوه اللي يديروا لها يعني يخلوها يعني بنشه برك، وانا كنت خدمتها من قبل، بصح كنصيحه هذه عجبتني خير وخير. يعني جات ما شاء الله تجي مشمخه وتجي بهذاك الذوق تاع السمن وكامل، تجي يعني بقلاوه اصلية، يعني خير من هذيك اللي تخدميها بالماشينه تاع البقلاوه. انا شخصيا كي ذقتها وشفتها شحال شدت لي، يعني من وجاي نعود نخدمها هكا، جاتني سهلة بالبزاف وتمتم كملتها بلا ماشينه، بلا ما نضل ندور ونضل ما كاش لي يشد لي وما كاش منا وهذه. المهم عجبتني، ننصحكم من قلبي من اعماق قلبي نقول لكم غير جربوها وعينيكم مغمضين، يعني ما شاء الله. وتعرفوني كي نجيبكم يعني حاجة كون ما كنتش جربتها وعاودتها وزدت ويعني وعجبتنا كامل، ويعني ما نحطهاش وما نهضرش عليها، يعني كيما اليوم هضرت عليها حتى كرهت. ان شاء الله تجربوها برك، هذا ما كان. كيما راكم تشوفوا لهنا ندهنوا كامل هذوك الطبقات، 6 طبقات الاخرانية قبل ما نديروا الحشو تاعنا ما تدهنوهاش يا البنات، ما نديرولهاش كامل السمن، خليوها هكا كيما راكم تشوفوا. دوك نوري لكم لهنا الطبقة الاخيرة نديرها، وماشي لازم يعني يكون même اذا تقطعت لكم ولا يعني حاجة عادي، كملوها كمبتدئه يعني عادي. اذا شتيها بيت خسرت لك ولا جربي كيفاش هكا يعني تلصقيها مع بعضها. المهم الطبقة المهمة هي الاخرى، ماشي تاع هذه التحتانيه تاع كي نديرو الكاوكاو تاعنا والحشو ونبداو نغلقوا فيها باش نلحقوا الطبقة السادسة الاخرانية. جربوا كيفاش تحطوها يعني في جهة وغطيوها بكيس بلاستيكي باش تضمنوا باللي ما تخسر لكمش وتجيكم شابه من الفوق. هذا ما كانوش نقول لكم كنصيحه. وهنا تاني شوفوا نبداو يعني هنا تعمدت الطبقة التحتانيه، يعني طولت لكم شوية هكا باش تفهموها وباش تقدروا تجربوها وتنجح لكم البقلاوه. ولكن كملوا الفيديو للاخر، نتمنى من قلبي تكملوا لي الفيديو للاخر، يعني même طويل باش هكا تفهموا وتجربي الوصفة وتنجح لك بكل صدق. هذا واش نقول لكم لهنايا. هنا الطبقة الاخيرة اللي قلت لكم عليها ما درتلهاش كامل السمن. هنا البنات هذايا يعني مادام بيتو يعني من البارح عاود شوية نشف لي، نتوما ديروا شوية تاع المزهر برك وعاودوا ردوه القوام تاع اللي كنتو درتوه يعني البارح، درتو شوية برك، هذا ما كان، ما تشمخوش بزاف. حتقولوا لي وعلاش ما درنالوش السمن وكامل، دوك نقول لكم انا السمن وين نديرو هكا باش تقعد لي طرية ويشد لي، لانه لو كان درتو البارح درت يعني الكاوكاو تاعي الحشو تاعي ودرت السمن ودرت المزهر، راهو رايح يشرب لي كامل الكاوكاو هذاك السمن تاعي ولا ليدام. صافي انايا خليته هنايا، دوك نوريكم كيفاش نديرو باش يقعد لي جديد ويقعد ما شاء الله، يقعد شارب ولا اروع. كما قلت لكم درته بالكاوكاو ولكن وما درتلوش كامل عطر اللوز وهكاك وجا يعني ما شاء الله. البنات دنيتها في جهة وخليتها غطيتها بكيس بلاستيكي بيد ما نخدم الطبقات اللي من الفوق، يعني نفس العملية. العملية الاولى. نديرو شوية تاع المايزينا، نديرو العجينة تاعنا بعد ما كنا يعني خليناهم زادوا ريحوا يعني مليح مليح هكذا في كيس بلاستيكي. نديرو كيما راكم تشوفوا يعني carré، نحطها في جهة نعمرها مايزينا يا البنات، ونزيد نحط الطبقة الثانية، نحطهم برك يعني مانيش راح نعجنهم يعني فوق بعض، مانيش رايحة نحطهم يعني طبقه واحدة كيما راكم تشوفوا. المهم نفس الخدمة تاع الاولى، تبعوا برك الطريقة الاولى اللي خليتها لكم طويلة وشرحت لكم من قلبي. نتمنى نهار تكونوا تخدموا فيها يعني تعاودوا تروحوا للفيديو وتنجح لكم وتجيكم ما شاء الله وتجيكم احلى بقلاوه. كيما راكم تشوفوا لهنايا راني درت معاكم زوج لهنا، دوك نحطهم فوق بعضاهم كيما راكم تشوفوا، نزيد الثالثة والرابعة والخامسة والسادسه كيما قلت لكم. وانتم على حساب شحال جاتكم العجينة، بالك تجيكم 5 بالك تجيكم 6 على حساب السنيوات. هنا حطيتهم فوق بعضاهم كامل، كثرت النشا كيما راكم تشوفوا، نحطهم في جهة ونوري لكم انا وقتاش ندير السمن. انا ندير السمن في هذه الدقيقة الاخرى يا البنات، يعني هذا سر من اسرار نجاح البقلاوه ونجاح الحشو تاعكم. كيما راكم تشوفوا حطوا هكذا كمية مليحة يعني ما تخافوش، ولا حطوا هكذا مليح مليح، ومن بعد نبداو نديروا في الطبقات تاعنا. كيما راكم تلاحظوا هنايا درت الطبقة الاولى نعدلها مليح مليح، ومن بعد نزيد شوية تاع السمن من الفوق، الطبقة الثانية شوية تاع السمن حتى نكملهم كامل، والاخيرة ما ديروش السمن يعني حتى نقسموها ونقطعوها وكامل باش نديروا السمن في الاخير. وثاني كاينه حاجة، كي نكملوا هذه الخدمة كامل يعني خليوها تريح البقلاوه تاعكم حوالي ساعة، غطيوها بكيس بلاستيكي وخلوها باش كي تبداو تقسموا فيها ما يبداوش يهربوا لكم طبقات على بعضهم يعني كي يطيبوا، باش يعني تجيكم ما شاء الله وتجيكم خدمة شابه وتجيكم متحوفه ويجيكم الحبات كامل قد بعضاهم وتعجب العائلة تاعكم. وعلى بالي بلي طولت عليكم في الفيديو، ولكن باش تفهموا حبيبات قلبي. كما راكم تشوفوا لهنايا ندهنوا بالسمن هكا، يعني كنت رحت عاود ذوبت السمن وعاودت وليت ليكم كيما راكم تشوفوا لهنا. دوك نوجد الطبقة، يعني دوك ما نطولش عليكم البنات، نوريكم كيفاش نقسموها برك هكا، يعني القيس تاع ال moule اللي درت به، وثاني نوري لكم كيفاش تقسموا باش تجيكم سهلة تجيكم مهله، كيفاش اذا جربتوها راهي رايحة تجيكم ولا اروع كيما جاتني انايا. زدنا درنا طبقه ثانية حتى نكملوهم كامل، انا كنت كملتها كامل كيما راكم تشوفوا لهنا، عدلتها قطعت يعني كامل هذوك الاطراف، يعني راحت لي اللقطة البنات كيما راكم تشوفوا، كنت نحيتهم يعني بالحلال كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نحو الزوائد كامل هذوك نبداو نقسمو هكا، ولكن ما نلحقوش لتحت كيما راكم تشوفوا، يعني غير من الفوق برك. كيما راح تقولوا لي وعلاش ما لحقناش لتحت لهنا، نقول لكم باللي هذه العملية كي درناها باش كي نبداو نقسمو كيما راكم تشوفوا لهنا العجينة ما تبداش تهرب لنا. وهذه هي كيما راكم تشوفوا، انا راني حنقسم بهذا حيجيكم يعني تجيكم الحبة كامل قد بعضها. زدت درت المسطره هكا باش تجيني ما شاء الله، وجاو يعني ما شاء الله جاو حبات كبار، جات يعني تعمر العين، جات ما شاء الله، جات مرقه، جات معسله. المهم كما كنتوا تشوفوا هذا القسيم يعني ما شاء الله كما قلت لكم، تقدري même اذا ما عندكش هذا ال moule ولا تقدري ديريها يعني مقروطات ولا يعني لك الاختيار. انا عطيت لكم كفكرة كما راكم تشوفوا لهنايا باش يجيكم كامل قد بعضهم وتجيكم كمية ما شاء الله، وما نخسروش كامل وما يروحوناش في الزوائد. يعني انا راحوا لي برك في الاطراف شوية برك، يعني ماشي حاجة يعني كلاهم يعني في العائلة تاعي، يعني ما خسرناهاش كامل. واللي خبيتها بما انه خدمتها لكم ليكم هذه هي البنات، اللي بقات كامل خبيتها في علبة مغلقة وخليتها لانه ما راهو رايح يصرى لها والو، راح تقعد هي هي. والبقلاوه كما تعرفوها تشد مده طويلة، surtout اذا كانت مخدومة مليحة وطريقه العمل يعني مليحة. كما راكم تشوفوا لهنا كملتهم كامل. نبدا دوكا نلحق للقلب، وعلى قلت لكم يعني في الاول هذوك اللي في الاطراف ما نلحقوا لهمش حتى نبداو في هذوما قبل باش نبداو في الاطراف، نقسموهم نلحقوا حتى لتحت، لازم تلحقوا حتى لتحت تكملوهم كامل، تزيدوا الجهة لي من هيك. ويعني جربوا كيفاش تحطوا يدكم باش ما تهرب لكمش كامل وباش ما تطلع لكمش. انا للامانة ما غلبتنيش، يعني ما طلعت ليش كامل، راني نقسمها قدامكم، ما طلعت لي حتى طبقه على طبقه، يعني جات ما شاء الله، جات محكومة، جات ولا اروع كما كنتوا تشوفوا لهنا. اذا غلبتكم تقدروا تشدوا غير هكا في الطرف برك هكا. انا هذه درتها لكم برك باش نوري لكم برك، لانه لازم تشدوا هكا. انا ما طلعتليش ولكن باش نوري لكم برك هذا مكان. كما كنتوا تشوفوا نكملوا نقسموها كامل ونديروا لها السمن كما قلت لكم. تحبي ديري لها الكاوكاو من الفوق وتدخليها طيب كما قلت لكم قبل ما تخلوها تريح ساعة ولا نصف ساعة. اذا حبيتي طيبيها كيما انا، يعني طيبيها كيما راهي، نديروا لها غير السمن برك. من الفوق ندهنو مليح، نديرو كمية مليحة، ندخلوها طيب درجه الحرارة 170، طيب من تحت. كي تشوفوا كامل هذوك الجوانب يعني حماروا مليح وطلعوا كامل، طفوا من تحت، تحبطوها للتحت وتشعلوه من الفوق. هذا ما كان. هنا نغطيها كيما راكم تشوفوا باش نوريكم باللي يعني غطيتها وخبيتها حتى ريحت. هنا بعد ما طابت كون درت لها العسل تاعي، دفيته شوية برك يعني ودرته من الفوق لانه كانت سخونة وكانت يعني كانوا جاوني ضياف، صافي كانت خليتها، صافي مادام خليتها بردت عاود سخنت العسل، ولكن في الاخير النتيجة هي يعني تعسلت لي، جات ما شاء الله طيبة للقلب، مورقه حتى للقلب، جات ما شاء الله ولا اروع. نتمنى من قلبي وصفتي اللي نهار اليوم تعجبكم، خلوا لي j'aime، ما تنسوليش ال commentaire شباب كيما نتوما، بارطاجيو لي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء هكا في الماسنجر، البنات بعثوه لي في الماسنجر ولا الانستغرام يعني مع احبابكم هكا اللي تعم الفائدة، وكامل حبيبات زاهو يستفادوا من عندي. نفرح بزاف كي تبعتوا لي وتقولوا لي جربنا وصفاتك، نفرح بزاف كي تخلوا لي commentaire يعني شباب وحلو كيما نتوما، تحفزوني وتنشطوني نزيد نخدم لكم يعني وصفات من القلب للقلب يكونوا شابين هكا، وغير وصفات الناجحين. اي وصفه حبيتوها خلوا لي في ال commentaire نحضرها لكم. هذا ما كان واش نقول لكم، اني قسمتها قدامكم، شهيتكم في الجنة، جات مورقه جات معسله مصبوحه، انا نقول لكم فيها يعني ما شاء الله كما قلت لكم. هذه هي دوك نقسم معكم حبه باش تشوفوها البنات. التحسال كي تعسليها خليها حتى الغدوه من داك، يعني من الاحسن تبات ليلة كاملة، باش كي تبات ليلة كاملة تشرب لك شوية تاع التعسل، راكي رايحة تلقاي شوية في السنيوه، يعني ماشي حاجة، يعني حاجة عادية ما عندها، راهي شابعه التعسل، لانه طريقه الحشو اللي خدمتها معاكم اليوم راهي رايحة تخلي العسل تاعك يشرب كامل، عفوا الحشو تاعنا يشرب كامل التعسل هذاك. البنات هنايا الفيديو تاعي راهو قريب يخلص، ما بقاليش بزاف، هنايا نزيد نوريها لكم هكا باش تتشجعوا كامل وتنوضوا تجربوها لانه تستحق التجربة. نقول لكم تهلاو في روحكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو ساهل ماهل. بقاو على خير، سلام.